السلام عليكم ورحمة الله. غادي نديرو ان شاء الله لا كونجوغيزون، الوحدة الثانية، الأسبوع الثالث، المجال أو لو تيم لا في كولتوريل ارتستيك، الحياة الثقافية الفنية. لوبجيكتيف، الهدف سافوار كونجوغي لي فيرب اوزيال، يعني نعرفو نصرفو الأفعال الاعتيادية دو بروميير جروب ديال المجموعة الأولى أو بريزون دو لانديكاتيف في الحاضر. العنوان لا فيرب دو بروميير جروب au présent de l'indicatif. هذه الحصة الأولى les verbes du premier groupe، يعني الأفعال ديال المجموعة الأولى في الحاضر. كنا شفنا بأن كاينين ثلاثة المجموعات، premier groupe, deuxième groupe et troisième groupe. دابا غادي نشوفوا les verbes du premier groupe. ce que je sais، ما أعرف. la première question souligne، نسطروا les verbes dans ces phrases، نسطروا على الأفعال في هاد الجمل هادو. دي لور انفينيتيف، ونقولوا الانفينيتيف ديالهم يعني الفعل اللي ما مصرفش. اكل طون سونتيل كونجوغي، فينا زمن مصرفين. غادي نبداو جزء بجزء. سوليني لي فيرب دون سي فراز، غادي نسطروا على الافعال في هاد الجمل هادو، نقراو بعد الجمل ونشوفوا الافعال فيهم. غابا اي لا كابيتال دو ماروك، يعني الرباط هي عاصمة المغرب. لا فيل، المدينة، اي مانيفيك، هي رائعة. الا اون بيل فو، يعني عندها واحد المنظر جميل. سور لا مير، مطل على البحر. اذا غادي نشوفوا الافعال. لا بروميير فراز عندنا غابا اي لا كابيتال دو ماروك، لو فيرب هو اي، غادي نسطرو على اي. لا فيل اي مانيفيك، اي حتى هنايا لو فيرب هو اي. الا اون بيل فو سور لا مير، لو فيرب هو ا. دابا هنايا درنا الجزء الاول. الجزء الثاني دي لور انفينيتيف، غادي نقولوا الانفينيتيف ديال هاد لي فيرب هادو اللي سطرنا عليهم، يعني الفعل اللي ما مصرفش. اذا هاد اي هذا اش من فيرب؟ هذا سي لو فيرب اتر. هاد اي سي لو فيرب اتر، حتى هو لو فيرب اتر. هاد ا سي لو فيرب افوار. اذا غادي نكتبوا هنايا الانفينيتيف ديالهم. عندنا اتر وكاين افوار. اكل طون سونتيل كونجوغي، يعني فينا زمان مصرفين. اذا كنشوفوا هنايا اي وهنايا اي وهنايا ا، هذا سي لو فيرب اتر او بريزون دو لانديكاتيف، وهذا ا هذا سي لو فيرب افوار او بريزون دو لانديكاتيف. دونك ils sont conjugués. Ils sont conjugués au présent، مصرفين في الحاضر. au présent de l'indicatif. je réfléchis et je manipule. هنا عندنا واحد الحوار ما بين فوفانا وما بين مامون. اذا فوفانا شنو كتقول؟ كتهضر مع مامون. شنو كتقول له مامون جو رونج لي كوب، كتقول له انا غادي نرتب ولا غادي نجمع المكعبات. اي توا، وانت tu رونج لي بولوش، انت غادي تجمع ولا غادي ترتب لي بولوش. لي بولوش هما بحال دوك نونوسات، يعني بحال الدب هو كيكون معمر بالقطان ولا هذا، هذوك هما لي بولوش. مانتونو يعني دابا، قالت له غادي tu رونج لي بولوش مانتونو، يعني دابا غادي تجمعهم دابا. هو شنو جاوبها؟ قال لها جو بريفير، كنفضل. جو بريفير ليسي لو رونجمون، يعني كنفضل نخلي الجمع pour le moment يعني في الوقت الحالي، يعني ما بغاش هو يجمع دابا. نو جوون، يعني قال لها كنلعبوا. او زيشيك، بالشطرنج، ما كنلعبوا الشطرنج. بابا اي موا، يعني بابا وانا، انا وبابا. اذا هنايا غادي نشوفوا لا دوزيام كيسيون. دي لانفينيتيف دي فيرب كونجوغي بار فوفانا اي مامون. غادي نشوفوا لي فيرب بعدا اللي عندي هنايا كونجوغي، وعاوتاني هنايا نشوفوا لي فيرب كونجوغي. دونك هنايا عندنا مامون جو رونج، اذا هذا سي ان فيرب كونجوغي. جو رونج هذا ان فيرب كونجوغي، يعني فيرب مصرف. هنايا تي رونج حتى هذا فيرب مصرف. نشوفوا هنايا جو بريفير، اذا بريفير هذا سي ان فيرب كونجوغي، فعل مصرف. هاد ليسي هذا سي ان فيرب ولكن الي ا لانفينيتيف، هو ما مصرفش، يعني في ليطا ا لانفينيتيف. يعني كنشوفوا عنده او ار ا لا فان. عندنا نو جوون حتى هذا سي ان فيرب كونجوغي، يعني فعل مصرف. اذا عندنا
رونج، وهذا نفس الفعل اللي هو رونجي، الانفينيتيف ديالو رونجي. وعندنا بريفير، هذا سي لو فيرب بريفيري، و جوون هذا سي لو فيرب جوي. دونك ممكن نكتبو عندنا رونجي، جو رونج tu ranges، هذا سي لو فيرب رونجي. جو بريفير هذا سي لو فيرب بريفيري à l'infinitif. nous jouons هذا سي لو فيرب jouer à l'infinitif. à quel groupe appartient-il؟ إن مجموعة كينتمي، واش البروميي جروب، دوزيام جروب أو لا تروازيام جروب. حنا كنعرفوا بأن لي فيرب اللي عندهم à l'infinitif er، إذا هذا عنده er à la fin، هذا عنده er، هذا عنده er، كيكونوا سو سون دي فيرب دو بروميي جروب، كيكونوا من المجموعة الأولى كاملين إلا aller. aller واخا عنده er à la fin، ولكن هذا ديال سي ان فيرب دو تروازيام جروب، ما كينتميش للبروميي جروب. دونك ils appartiennent au premier groupe. إذا هاد رونجي بريفيري جوي ils appartiennent au premier groupe لأن عندهم er à la fin. دوزو la troisième question. à quel temps ces verbes sont-ils conjugués؟ دونك هاد لي فيرب هادو je range، tu ranges، je préfère، nous jouons، فينا زمان مصرفين. بطبيعة الحال فهم مصرفين في لو بريزون. relève les expressions qui te permettent de répondre، يعني استخرج العبارات اللي مكناتك او اللي ساعدتك باش تجاوب وتقول بان هادو مصرفين في لو بريزون. دونك شنو عندي هنايا؟ عندي مانتونون، الان، دابا، هذه كتدل على الحاضر، على لو بريزون. عندي هنايا بوغ لو مومون، حتى هذه يعني بوغ لو مومون يعني في الوقت الحالي، كتدل على لو بريزون. دونك لا تروازيام كيسيون ممكن نقولوا ils sont conjugués au présent de l'indicatif، يعني مصرفين في le présent de l'indicatif. les expressions qui me permettent، يعني العبارات اللي مكنتني او اللي ساعدتني de répondre sont maintenant، الآن، pour le moment يعني في الوقت الحالي. la question numéro 4 entoure la terminaison de ces verbes، يعني غادي ندوروا على النهايات، يعني شنو عندهم في الاخير، هاد الافعال هادو شنو عندهم في الاخير. je range، tu ranges، je préfère، nous jouons. دونك je range شنو عنده في الاخير؟ لا تيرمينيزون ديالو عنده او، اذا غادي ندور على او. tu ranges es، je préfère e، et nous jouons عندها او ان اس، غادي ندور على او ان اس كامله، هذه هي لا تيرمينيزون ديالها. Donc, la cinquième question, la question numéro 5, conjugue le verbe ranger. يعني غادي نصرفوا الفعل ranger يعني رتب au présent de l'indicatif à toutes les personnes، يعني في الحاضر مع جميع الضمائر à toutes les personnes. إذا ممكن نقولوا le verbe ranger au présent de l'indicatif، غادي نصرفوه هنايا. دونك هنايا لي فيرب اللي كيكونوا ديال رونجي سي ان فيرب دو بروميي جروب، كاملين لي فيرب دو بروميي جروب كتكون عندهم او ار، فاش كنجيو نصرفوهم بنفس الطريقه، كاملين كيصرفوا بنفس الطريقه وكتكون عندهم لا ميم تيرمينيزون، كنزيدوا لهم نفس الشيء، يعني كاملين الافعال كيصرفوا لنا بنفس الطريقه اللي غادي نصرفوا بها هاد رونجي. دونك رونجي شنو عنده في الاخير؟ عنده او ار. فاش غادي نجي نصرفو غادي نحيد او ار كلهم بنفس الطريقه. دونك غادي نحيد او ار، غادي نخلي هادي، غادي نخلي غير حد هنايا، ولكن لا تيرمينيزون اللي غادي نزيد غادي تكون عندي او، يعني كاملين مع جو كتكون عندي او. دونك جو رونج يعني انا ارتب، tu ranges حتى هنا غادي نحيد او ار وغادي نزيد او اس، هذه هي لا تيرمينيزون، هنايا او هنايا او اس. il elle يعني هو او هي، range حتى هنا غادي نحيد او ار وغادي نزيد او، هذه هي لا تيرمينيزون. nous يعني نحن nous rangeons، غير هنايا هي لا تيرمينيزون العاديه، يعني في الافعال الاخرين كنزيد او ان اس، ولكن هنايا حاله استثنائيه. علاش؟ لان الا زدت غير او ان اس كتقرا ليا غونغون. دونك غادي ندير الاو، هذه غير في هذه الحاله هذه مع بعض الافعال اللي كتقرا ليا بحال هكايا، بحال مونجي، بحال غونجي، كنزيد هاد الاو هذه عاد كندير او ان اس باش كتقرا ليا نو غونجون، باش ما تقرا لياش نو غونغون. دونك فو، اذا لا تيرمينيزون او ان اس هنايا فو رونجي، لا تيرمينيزون كندير او زد، كنحيد او ار وكندير او زد. il avec s ou bien elle range، كندير او ان تي، هذه هي لا تيرمينيزون. اذا هذا هو لو فيرب رونجي او بريزون دو لانديكاتيف.
La question numéro 6 conjugue le verbe jouer au présent de l'indicatif à toutes les personnes. دابا غادي نصرفوا الفعل jouer في الحاضر مع جميع الضمائر. حتى هو بحال لو فيرب ranger لا ميم تيرمينيزون اللي كنديرو. دونك لو فيرب jouer au présent de l'indicatif كنقول je joue يعني انا العب je joue. شنو كنزيد؟ كنحيد er وكنزيد e. هذه هي لا تيرمينيزون بحال اللي شفنا مع ranger. tu joues نفس الشيء غنحيد er ونزيد es. il ou bien elle joue غنحيد er ونزيد e. nous jouons كنحيد er وندير ons. vous jouez كنحيد er وندير ez. il ou bien elle joue كنحيد er وكندير ent. il يعني هم elle هن. ce que je sais ce que j'ai appris عفوا ce que j'ai appris يعني ماذا تعلمت. la question numéro 7 complète la règle أتمم القاعدة ب. إذا عندي er إما غادي نكمل ب er. عندي enlever يعني كنحذفو شي حاجة كنحيدوها. ajouter يعني كنضيفو أولا كنزيدو شي حاجة. premier groupe هنايا لي فيرب كي سو تيرمين باغ يعني الافعال اللي كينتهيو ب. باش كينتهيو ب او ار باغ او ار يعني كلهم الافعال لي فيرب كي سو تيرمين باغ او ار سون دي فيرب دو. اذا هذيك او ار كتبناها سون دي فيرب دو بروميي جروب. اذا الافعال اللي كينتهيو ب او ار هادوك دي فيرب دو بروميي جروب. Ce sont des verbes du premier groupe, sauf le verbe aller. إذا كيف ما قلنا إلا le verbe aller هذا c'est un verbe du troisième groupe. Pour conjuguer يعني باش نصرفوا un verbe du premier groupe باش نصرفوا un verbe من المجموعة الأولى au présent de l'indicatif il faut شنو خصنا نديرو؟ il faut enlever خصنا نحيدو كيف ما شفنا في التصريف ديال jouer و ranger. il faut enlever شنو نحيدو؟ كنحيدو er كنحيدو ديك ار اللي كاينه في لافان ديال الفعل في الانفينيتيف وكنزيدو اي اجوتي كنضيفو ولا كنزيدو لي تيرمينيزون اللي شفناهم او مع جو او اس مع تو او مع il ou bien elle او ان اس مع نو او زد كنزيدوها مع فو او ان تي مع il avec s ou bien elle avec s. exemple nous dansons يعني مع نو كنحيد او ار وكنزيد او ان اس كتولي نو دونسون لان هنايا لو فيرب ان انفينيتيف كان هو دونسي حيدنا او ار ودرنا او ان اس نو دونسون. جو فيريفي مي زاكي اقوم تعلماتي او مكتسباتي. لا كيسيون نيميرو 8 كونجوغ لي فيرب او بريزون دو لانديكاتيف. غادي نصرفوا هاد الافعال هادو لي اونتر بارونتيز بين قوسين غادي نصرفوهم في لو بريزون دو لانديكاتيف. دونك هنا عندي لي زونفون بحال عندي il avec s il avec s. retrouver هذا سي ان فيرب دو بروميي جروب غادي نحيد او ار وندير في بلاصتها او ان تي لان هنا عندي il avec s. il retrouve les enfants retrouvent نديرو او ان تي هذه هي لا تيرمينيزون. retrouve leur papa devant la porte de l'école يعني الاطفال تلقاو باباهم قدام الباب ديال المدرسه. لو بابا leur dit يعني بابا الاب قال لهم leur dit vous. اذا هنايا عندي vous هنايا عندي لو فيرب aimer دونك vous aimez غادي نحيد او ار وندير او زد هذه هي لا تيرمينيزون مع vous. vous aimez يعني vous aimez manger quel gâteau يعني قال لهم كتبغيو تاكلوا اش من غاتو كتبغيو تاكلوا. et il leur acheter هنا عندنا لو فيرب acheter مع il دونك هنايا كنزيد او. il leur achète هنايا خاصنا واحد لاكسون باش تكون عندي achète. il leur achète leur gâteau préféré يعني شرا لهم الكاطو المفضل ديالهم. سور لو شومان يعني في الطريق. امني هنايا راكونت هنايا امني بحال il
يعني غادي نديرو راكونت، غادي نحيد او ار وندير او. هادي هي لا تيرمينيزون. سا جورني يعني كتعاود امني راكونت، كيعاود اليوم ديالو ديكول، يعني كيعاود اليوم ديالو، كيدوز اليوم ديالو في المدرسه. اي سون بير، اي سون بير هنايا عندنا ايكوتي، اي سون بير يعني هنا عندنا بحال il، دونك غادي نحيد او ار وندير او. اي سون بير ليكوت avec beaucoup d'attention، يعني كيسمع له بواحد الاهتمام كبير. اذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحه ديالنا رقم 57. الى حصه المقبله ان شاء الله. ما تنساوش تشتركوا في القناه، بارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، وتخليوا لي في لي كومونتير الراي ديالكم في القناه.